الكنيسة الأرثوذكسية نشوفها بهذا الشكل في حومة السوق، وكانت مخصصة للجريج أو اليونانيين اللي كانوا يجيو يخدموا في جزيرة جربة. وهذا دليل لتونس كانت تستقطب كل الديانات وتعطي حق الناس الكل في التدين، بالرغم اللي هما ينجم يكونوا على ضلالة. تونس صدق من قال تونس بلاد التسامح.